بالنسبه للتكوين المهني عندنا ثلاثه ديال المستويات في التكوين المهني. عندنا المستوى ديال التقني المتخصص. هذا المستوى كيمشيو ليه التلاميذ اللي حاصلين على شهاده البكالوريا بجميع الشعب. المستوى الثاني هو مستوى التقني، طبعا كيمشيو ليه التلاميذ اللي ما بغاوش اللي ما نجحوش مثلا في البكالوريا، ولا ما بغاوش يعاودوا الباك، ولا مثلا عندهم غير نيفو باك بغاو يديروا التكوين المهني كيديروا نيفو تكنيسيان، يعني مستوى التقني. المستوى الثالث هو مستوى التأهيل المهني، كيمشيو للتلاميذ ديال السنة الثالثة يعني التاسعة. المستوى الأخير هو مستوى التخصص، كيمشيو ليه التلاميذ ديال السنة ديال السادس والسابعه والثامنه. دونك هادو هما اربعه المستويات اللي عندنا في لا فورماسيون، يعني التكوين فورماسيون ديبلومونت. عاد عندنا دي فورماسيون كاليفيونت كيمشيو لهم حتى هما على حسب المستويات، وكاينين دي فورماسيون كاليفيونت اللي سو سون دي فورماسيون اللي كيداروا ابخي اون فورماسيون ديبلومونت، وعندنا دي فورماسيون اللي يقدر يديرهم اي واحد، يعني سواء حاصل على شي مستوى دراسي ولا ما حاصل حتى شي مستوى دراسي. بالنسبه للشعب عندنا عدد كبير ديال الشعب. كاين شعب خاصه بالتقني المتخصص، وشعب خاصه بالتقني، وشعب خاصه بالتاهيل، وشعب خاصه بمستوى ديال التخصص. عندنا ما يسمى بمستوى بالسيستم دو باسخيل، نظام الممرات. هذا النظام يقدر مثلا التلميذ كيدخل التكوين المهني مستوى ديال التخصص، كيقرا واحد 6 شهور حتى العام على حساب لو ستاج، ومن بعد ملي كينجح عنده الحق كيدوز الامتحان ديال نيفو كاليفيكاسيون. حنا كنعرفوا بالنسبه لهذا المستوى ديال الكاليفيكاسيون يعني التاهيل خصو يمشيو ليه التلاميذ ديال الثالثه ماشي ديال السادس والسابعه والثامنه. اذا هذاك لو ديبلوم ديال مستوى التخصص كيأهلو باش يطلع لمستوى التاهيل. ونفس المساله بالنسبه للتاهيل اللي بغى يدوز للمستوى التقني، يعني واحد الحاصل على ديبلوم ديال المستوى التاهيل عنده الحق يدوز الامتحان مع المستوى التقني، يعني بحال عنده النيفو ديال نيفو بكالوريا. اما بالنسبه للتقني المخصص عندنا واحد الكوطه، واحد 5% هما دوك اللي كيكونوا الاولين 5% بور شاك فيليير. بكل شعبه عندهم الحق يديروا تكنيسيان سبيسياليزي، يعني تقني متخصص. هذا كنسميه ان سيستيم دو باسخيل ما بين لي نيفو. دونك كيمنح كاين الدري اللي مثلا التلميذ او ستاجير المتدرب كيقرا التخصص كنلقاوه في التقني، ولا في التاهيل كنلقاوه في التقني المتخصص، يعني تدرج في هذا لو سيستيم دو باسخيل. بالنسبه للشعب عندنا كاع لي سيكتور فيهم شعب، يعني من الباتيمون، الايرونوتيك، لوطوموبيل، الاندستريال، يعني كاع لي سيكتور فيهم دي فيليير. لي فيليير كاينين في تكنيسيان سبيسياليزي، كاينين في التكنيسيان، كاينين في كاليفيكاسيون، بيان سور ماشي بنفس العدد اللي غادي يكونوا في سبيسياليزاسيون الكاليفيكاسيون. اذا بالنسبه كاينين شعب اللي كيمشيو لهم لي سيونتيفيك، وكاينين شعب اللي كيمشي لهم لي ليتيرير. مثلا اللي كيمشيو لهم لي ليتيرير عندنا لا جيستيون دي زونتربريز، عندنا الكوميرس، عندنا تو سكي تكستيل، تو سكي كوير، فهمتي، عندنا تو سكي ريستوراسيون. هادو كلهم كيمشيو لهم الادبيين، بينما العلميين عندهم الحق يمشيو لاي شعبه بغاو، فهمتي. عندنا ما يسمى بالنسبه للتقني المتخصص، يعني الانسان كيبوستولي كيدير واحد لافيش بري انسكريبسيون بلوس كيجيب واحد الفوتوكوبي ديال لا كارت ناسيونال دو فوتو، فهمتي، وكيمشي يديبوزي لو دوسي ديالو، كيشري ان دوسي ب 50 درهم ليتابليسمون دو فورماسيون، كيعمر داك لو دوسي افيك دو فوتو، وكيديبوزيه في لو سونتر دو سون شوا اللي كيختار هو. ابخي كتجي لا سيليكسيون سور لا باز. بالنسبه للتكنيسيان سبيسياليزي كنديروا لا سيليكسيون سور لا باز ديال لا موين ديال الباك، يعني قد ما كان لا موين عالي قد ما كياخذ بلاصتو. باغ اكزومبل عندنا اون كارت، جو دون ان اكزومبل في لا جيستيون دي زونتربريز. باغ اكزومبل عندنا اون كارت ديال مثلا 120 باغ اكزومبل ولا 140، يعني تحطات عندنا واحد 200 كانديداتور، كناخذوا لي 120 ولا لي 140 هادو سو سون دي زادمي، لو ريست كيبقى في لا ليست داتونت، فهمتي. دونك الا ما لقيناش شي بلاصه مثلا في هذاك السونتر اللي هو دفع ليه، كنشوفوا ليه الا عندنا شي بلاصه في السونتر اللي كيكون مثلا اللي ما وصلش ديك الكوطه ديالو. دونك غالبا لا ماجوريتي ديال لي كانديداتور كيلقاو لي بوست ديالهم. هذه درتها اكزومبل ديال الجيستيون.
Ça n'empêche qu'il y a مثلا في السيكتور اندستريال كاين électromécanique دي سيستيم اوتوماتيزي كاين maintenance دي ماشين اوتي autres machines de production automatisées كاين automatisation instrumentation industrielle كاين في ثاني البيرو ديتود اون كونستركسيون يعني كاينين شعب كثيره في التكنيسيان سبيسياليزي لا ميم شوز في التكنيسيان والكاليفيكاسيون عندنا بور لا سيليكسيون كندوزو لهم ان تيست بسيكوتكنيك فهمتي عندنا دي دات كلي كيدوزوا فيهم كيديبوزيو كنعطيهم لا كونفوكاسيون باش يجي يدوز امتحان كيف قلت لك خاص تكنيسيان والكاليفيكاسيون كيدوزوا ان اكزامان يعني هاد الاكزامان ماشي صعيب بزاف غير كيحاول نديتيكتيو لا نوسيون سباسيال باغ اكزومبل ديال لو كونديدا كنشوفوا شويه ديال الرياضيات عنده من بعد كنحطوا ليه لا نوت ديالو وكيتكلاسا يعني على حسب لو شوا